English subtitles may be turned on by activating the closed captions. أهلا بكم في حلقة جديدة من قناة الدراج العربي. في هذه الحلقة حوارنا كيف تختار دراجتك الجديدة القادمة، وأيضا كيف تتجنب حيل بعض باعة الدراجات. لذا تابعوا هذه الحلقة. حييتم وطاب محياكم في حلقة جديدة من قناة الدراج العربي. إذن قد وصلت إلى قناعة بأنك تحتاج دراجة جديدة، ولكن ربما قد تكون ما زلت في حيرة من أمرك. فالسوق مليئة بتصاميم مختلفة وتسميات كثيرة، قد تعرف مغزى بعضها وتجهل البعض الآخر. في هذه الحلقة قمت بتصنيف الخيارات وتقديمها بطريقة مبسطة لكي أسهل عليك مهمة اختيار دراجتك القادمة. كما سأكشف أشهر حيل شركات تصنيع الدراجات لكي لا تقع فريسة لحيلهم التجارية. قد تكون هذه الحلقة أطول قليلا من سابقاتها، ولكنها تحوي معلومات ذات أهمية بالغة. قبل أن نخوض في التفاصيل التقنية، عليك أن تعرف بينك وبين نفسك الإجابة على هذه الأسئلة: ما نوع الطريقة التي ستسلكها؟ ترابية، مبلطة، صخرية كانت أو غيرها؟ فبعد قليل سوف أوضح نوع الدراجة المناسب لكل طريق. وعليك أيضا أن تحدد مقدار المال المخصص للشراء. سأساعدك على تحديد أفضل دراجة بإمكانك شراؤها بهذه الميزانية ولو كانت محدودة. أخيرا، عليك أن تعرف الغاية من ركوب الدراجة. هل تنوي أن تتمرن بها مسافة 200 كيلومتر أسبوعيا؟ أم تحتاجها فقط للذهاب إلى العمل بشكل دوري؟ أم أنك لا تريدها إلا لأجل التنزه والاستجمام قريبا على منزلك؟ قبل أن أبدأ بشرح أنواع الدراجات، أود التنويه بأنه ليس من الممكن أن أغطي كل أنواع الدراجات في هذه الحلقة السريعة. لذلك سأمر على عجالة على أشهر أنواع الدراجات، ومن ثم أجعل تركيز الحلقة على دراجات الطريق. ولحسن الحظ فأغلب تفاصيل دراجات الطريق تنطبق على باقي أصناف الدراجات الأخرى إلى حد كبير. وبالتأكيد إن لم تجد الإجابة على سؤالك فلا بأس أن تطرحه في قسم التعليقات، ولن أبخل في الإجابة عليه. إذن كما في الحلقات السابقة، قسمت هذه الحلقة إلى الأقسام التالية، والتي من الممكن الوصول إليها بسهولة عبر شريط تصفح الفيديو في أسفل هذه الحلقة. والقسم الأول هو نظرة سريعة على أصناف الدراجات. القسم الثاني تعريف بالمصطلحات الأساسية للدراجات. هذه الفقرة مهمة وضرورية لفهم باقي أقسام الحلقة بشكل صحيح. القسم الثالث: ما هو مقياس جودة الدراجة؟ بعبارة أخرى، إلى ما ننظر حين نريد تقييم دراجة ما. والقسم الرابع والأخير هو كشف حيل شركات تصنيع الدراجات. أولا، أصناف الدراجات. تقسم الدراجات إلى أولا دراجة طريق رود بايك، ودراجة هجينة هايبريد بايك، ودراجة جبلية ماونتن بايك. وهنالك أنواع أخرى لن أخوض في تفاصيلها كون أعدادها محدودة في السوق، مثل الدراجات القابلة للطي ودراجات الاستعراض BMX وغيرها. إذن فلنبدأ بدراجة الطريق، فهي تمتاز بخفة وزنها وإمكانية قيادتها بسرعة عالية، كما أنها تكون ذات مقود منحنٍ لكي يتمكن الدراج من وضع نفسه بشكل انسيابي أمام الرياح. يعرف هذا المصطلح aerodynamic، والغرض منه هو تقليل تأثير الرياح على سرعة الدراج. الدراجات الهجينة تشبه دراجة الطريق، ولكن الفارق الأوضح هو المقود المستقيم، حيث أنها صممت للركوب السهل في المدينة، وتمتاز بوضعية جلوس مريحة مقارنة بدراجة الطريق، لكنها عادة ما تكون ثقيلة الوزن مقارنة بدراجات الطريق. الدراجات الجبلية تعتبر أكثر الأنواع تحملا للصدمات، وفراملها تكون عادة على شكل قرص، وجميع الأنواع الحديثة تحوي على ممتص الصدمات كما يعرف ب suspension. وبعض الأنواع تحوي على نظامين اثنين لامتصاص الصدمات، أمامي وخلفي، وتسمى ب full suspension.
وهكذا نوع يستخدم حصرا في الأراضي الوعرة جدا. المصطلحات الأساسية. فقبل أن نخوض في موضوعنا نوضح بعض المعلومات الضرورية. الهيكل الفريم وهو الجزء المعدني من الدراجة ودائما ما يحمل اسم مصنع الدراجة. الشوكة أو الفورك أقراص الغيار. الكاسيت ناقل السرعة. الشفتة ميكانيكية الغيار ديريليا. المجموعة الميكانيكية جروب سيت وتشمل المجموعة الميكانيكية كل القطع المتحركة في الدراجة ومن ضمنها الفرامل والسلسلة وناقل السرعة وأقراص الغيار وميكانيكية الغيار وما سواها. ثالثا، ما الذي يحدد قيمة الدراجة؟ دعونا نبسط الأمر. عندما تقيم جودة سيارة ما فإنك تنظر إلى المحرك، أما بالنسبة للدراجة فإنك تنظر إلى الأمور التالية: الهيكل، الشوكة، القطع الميكانيكية، والعجلات. إذن فلنركز على الهيكل كنقطة بداية. على الرغم من أن أغلب المشترين يظنون أن شركات كبيرة مثل جاينت، كانونديل، كانيون، أورو، سبيشالايزد وغيرها يقومون بتصنيع كل القطع، إلا أنهم في واقع الأمر يصنعون الهيكل فقط ويشترون باقي القطع من شركات متخصصة. وإذا نظرنا إلى جودة الهيكل فإن الذي يحددها هو نوع المعدن وطريقة التصنيع والمظهر العام. فالمعدن الذي صنع منه إما يكون من الصلب ستيل أو مركب الألمنيوم أو ألياف الكربون وتعرف أيضا بالكربون فايبر أو التيتانيوم. والكربون فايبر أيضا يكون بنوعيات اقتصادية أو جيدة. وعلى الرغم من أن هياكل الكربون فايبر عادة ما تكون أثمن من مثيلاتها من الألمنيوم، ففي كثير من الأحيان تكون أنواع مركب الألمنيوم الجيدة أفضل من أنواع الكربون فايبر زهيدة الثمن. عملية تشكيل الهيكل في الكربون فايبر تفرق كليا عن عملية تشكيله في الألمنيوم. فهيكل الكربون فايبر عالي الجودة يتم تكوينه كقطعة واحدة، مما يعطيه انحناءات جميلة وانطباعا للمشاهد بأنه منتج ثمين. أما هياكل الألمنيوم فيتم تكوينها عن طريق لحام عدة قطع مختلفة، وكلما كان الهيكل أرخص كلما كانت عملية اللحام بارزة أكثر. الشوكة أو الفورك هي العنصر الأساسي في مواجهة الصدمات وإراحة يد الدراج، كما أنها تحدد دقة توجيه الدراجة وخاصة عند الدوران بالدراجة بسرعات عالية. ولكنها مهمة وتعتمد كثير من الشركات على تصنيع الشوكة من الكربون فايبر وإلحاقها بهيكل من الألمنيوم للحصول على نتائج جيدة مع الإبقاء على سعر الدراجة منخفضا نسبيا. المجموعات الميكانيكية. وصلنا الآن إلى قلب هذه الحلقة، بل إلى قلب الدراجة النابضة. فالقطع الميكانيكية هي أول ما يجب أن تسأل عنه عند شراء الدراجة، تذكر ذلك، لأنه من النادر جدا أن تجد قطعا ميكانيكية جيدة على دراجة سيئة، ولكن العكس صحيح، بل أنه وارد جدا. فكثير من عمالقة تصنيع الدراجات يضعون قطعا ميكانيكية زهيدة الثمن على هياكل دراجاتهم الثمينة، وسنوضح سبب ذلك لاحقا في هذه الحلقة. بصورة عامة تسيطر 3 شركات على سوق المجموعة الميكانيكية للدراجات: شيمانو من مدينة أوساكا اليابانية، سرام من شيكاغو الأمريكية، وكامبانيولو من زينسا الإيطالية. وهنالك بعض الشركات الصينية التي تصنع قطعا مشابهة، ولكن جودتها لا تضاهي عمالقة السوق الثلاثة على الإطلاق. وبما أن شركة شيمانو تسيطر على أغلب السوق، ستكون شيمانو منطلق حديثنا لهذا اليوم. تأسس شيمانو في سنة 1921 وتعتبر اليوم أكبر منتج للمجموعات الميكانيكية في الدراجة، حيث أنها تغطي كافة احتياجات السوق. فهي تتنوع من النوعيات الاقتصادية جدا مثل تورني إلى نوعيات احترافية وغالية جدا مثل دور ايس DI2. نشاهد هنا جدولا يبين ترتيب قطع شيمانو الميكانيكية من الاقتصادية وحتى الاحترافية، وكذلك بينت للتوضيح فقط ما يعادلها من المجموعات الميكانيكية لشركة سرام. تذكر بأن القطع الميكانيكية لها إصدارات محدثة كل عدة سنوات. فعلى سبيل المثال إذا نظرنا إلى مجموعة شيمانو 105 فإن أحدث إصدار منها هو R7000 والذي وصل الأسواق في العام 2018، وقبله كان إصدار شيمانو 105 ولكن بإصدار 5800.
إذن الموضوع أشبه بإصدارات السيارات. لتبسيط الموضوع، هذه سيارة BMW من الجيل الخامس، إصدار العام 2010، وهذه أيضا سيارة BMW من الجيل الخامس ولكنها من إصدار العام 2020. إذن كلا السيارتان BMW، وكلاهما أيضا من الجيل الخامس. وكذلك الأمر بالنسبة للمجموعة الميكانيكية، فجميع الأنواع التي ذكرتها في الجدول السابق يتم تحديثها تقريبا كل 4 سنوات. ومن الجدير بالذكر أن التكنولوجيا أو التقنيات تنتقل دائما من المجموعات الثمينة في الإصدار السابق إلى المجموعات الاقتصادية في الإصدار الحديث. فلو نظرت عن كثب لشيمانو كلارس على سبيل المثال الحديثة، ستجد أن تصميم ناقل السرعة مشابه جدا من حيث المواصفات لأولتيغرا من الإصدارات السابقة. إذا لماذا ننفق الكثير من أجل الحصول على أفضل المجموعات الميكانيكية؟ الجواب هو أن أشهر الفروقات بين هذه المجموعات هو أولا عدد السرعات، ثانيا الدقة في نقل السرعة، ونوعية المواد المستخدمة في التصنيع، وهذا ينعكس على الوزن العام وبالتأكيد التصميم العام. مثلا الفرامل في القطع الاقتصادية مثل كلارس والسورا تكون ذات محور واحد، في حين أنها مزدوجة المحاور في القطع الأثمن مثل تياغرا و105، وهذا يؤثر بشكل مباشر على فعالية الفرامل وتوزيع قوة الإيقاف. كما أن نظام نقل السرعة يختلف في المجموعات الميكانيكية الاقتصادية عما تجده في المجموعات الميكانيكية عالية الجودة. العجلات. للعجلات أهمية كبيرة في سرعة الدراجة ومنظرها العام. وزن العجلات يحتل حيزا كبيرا من الوزن العام للدراجة، كما أن جودة العجلات تقيك من حوادث كثيرة، فالنوعيات الزهيدة قد تتلف بشكل مفاجئ عند النزول والاصطدام بفجوة في الشارع أو عند الارتطام برصيف. ولا تنسى أن محور العجلة له تأثير كبير في سلاسة دوران العجلة وبالتأكيد سرعة العجلة. وصلنا الآن إلى حيل شركات تصنيع الدراجات. إذن أنت الآن تعرف مما تتكون الدراجة والقطع الواجب الانتباه إليها عند الشراء، ولكن ما زال عند الشركات حيل بإمكانهم من خلالها بيعك دراجة لا تستحق نصف ما تنفق عليها. النقاط التالية عبارة عن ملخص لأشهر هذه الحيل. النقطة الأولى: نصف مجموعة ميكانيكية. يعلن الكثير من المصنعين على أن دراجاتهم تحمل مجموعات ميكانيكية عالية الجودة مثل شيمانو 105، ولكن لو دققت النظر لوجدت أن المجموعة المستخدمة ليست بالكامل من هذا الصنف، وإنما تم تغيير بعض القطع الأساسية من مجموعات أقل ثمنا لكي تقل تكلفة إنتاج الدراجة على المصنع. ثانيا، استخدام مجموعات ميكانيكية قديمة. قد يكون لدى بعض المصنعين فائضا من المجموعة الميكانيكية القديمة، ويقومون حينها بتسويقها موضوعة على هياكل حديثة وجميلة، ونادرا ما ينتبه المشتري بأن النظام الذي اشتراه على الرغم من أنه يبدو جديدا ولكنه في واقع الأمر قديم التصميم. هذه الحيلة أكثر رواجا في الدراجات المستخدمة، فتذكر أن مجموعة أولتيغرا من العام 2002 ليست بأي حال من الأحوال أفضل من مجموعة كلارس من العام 2020، على الرغم من أن أولتيغرا أفضل بكثير، ولكن التكنولوجيا تتطور وبسرعة كبيرة. لتجنب هذه الحيلة ركز على طريقة مرور سلك الفرامل، فالمجموعات الحديثة تخفي السلك من ضمن المقود، في حين أن المجموعات القديمة يكون السلك فيها خارجا بشكل واضح كما يظهر هنا. كما أن كل المجموعات الحديثة تحتوي على قرصي غيارين 2 فقط في الأمام، ولكن المجموعات القديمة تحوي 2 أو 3، وهنالك تفاصيل أخرى مثل لون ناقل السرعة، ولكن هذا ينطبق على أصناف محددة فقط. لذا فإن أفضل طريقة للتأكد من عمر المجموعة الميكانيكية هو بالرجوع للإنترنت لتشاهد صورة عن أحدث مجموعة ميكانيكية حسب كل صنف. استخدام عجلات زهيدة الثمن على هياكل جميلة. هذه من الأساليب التي وجدتها شائعة بين الشركات، وهو وضع ملصقات على عجلات اقتصادية، وأكثر مثال على ذلك ينطبق على عجلات شيمانو RS 100، والتي بالتأكيد لا بأس بها كنوعية اقتصادية، ولكن عادة ما أرى المصنعين يضعون هذه العجلات على دراجات غالية جدا يصل وزنها إلى العديد من آلاف الدولارات. التركيز على فقرة الأيروديناميك
أو الانسيابية الهوائية بشكل مفرط. هذه الحيلة يعرف بها كل من يشتري هكذا دراجة، ولكنهم يقعون فيها عمدا. نعم، يقعون بها عمدا، لأن بعض الدراجين يصلون إلى مرحلة من الشغف بالحصول على أفضل دراجة ممكن الحصول عليها وبأي ثمن كان. ويستغل بالتأكيد المصنعون هذه نقطة الضعف عند بعض الدراجين لكي يبيعوهم دراجات لا تستحق ربما الثمن الذي ينفقونه عليها. طريقة فعل ذلك تتم عن طريق المبالغة في المنفعة ووصف الإضافات البسيطة مثل المقود الأيروديناميك وعمود المقعد الأيروديناميك والفرامل والعجلات، كلها أيروديناميك، وحتى الهيكل نفسه. ولكنك في واقع الحال تنفق أموالا طائلة على أمور يكون تأثيرها قليلا جدا أو حتى شبه معدوم. تبقى لدينا بعض الملاحظات المهمة قبل أن تتخذ القرار النهائي بالشراء. إن كان وزنك يتجاوز 110 كيلوغرام، فأنا أنصح بدراجة ألومنيوم ذات لحام مركز مثل هذه الدراجة، لكون أغلب الدراجات السريعة لا تتحمل وزنا أعلى من هذا، وقد يتسبب الوزن الزائد بحدوث انفطار في هيكل الدراجة. نفس الشيء ينطبق إن كنت تنوي أن تحمل معك حقائبا على الدراجة، أو ربما حتى الخروج مع طفلك على نفس الدراجة. من الجدير بالذكر التأكد من أن هيكل الدراجة يتسع لقياسات إطار كبيرة، فبعض دراجات السباق لا تتسع لإطارات أكبر من قياس 25 ملم. أنا أنصح بالإطارات من قياس 28 ملم فما فوق للذين قد ينزلون بدراجاتهم على طرق ترابية. أما إن اقتصر طريقك على الطريق المعبدة، فقياس 25 أفضل لك لأنه أخف وأسرع. إن كنت ممن يركبون دراجاتهم في كل فصول السنة، فمن الأفضل أن تحصل على دراجة تكون فراملها على شكل قرص، فهي فعالة حتى أثناء هطول المطر. الآن أصبح لديك كل المعلومات التي تحتاجها لكي تتخذ قرارا راجحا عند شراء دراجتك. ولكن إن لم تكن متأكدا من خياراتك فلا بأس بالتواصل معنا عبر قسم التعليقات، ولن أبخل بالرد عليك. ورغم كل ما ذكرناه هنا، ما زال هنالك من هم مستعدون للتخلي عن دراجاتهم الجيدة بسعر زهيد من أجل الحصول على دراجة يهيأ لهم أنها أفضل مما لديهم. لهؤلاء أقول أبيات ابن القيم علهم يجدون فيها الحكمة التي تقيهم من زلة وشيكة: فيا بائعا هذا ببخس معجل، كأنك لا تدري، بلى سوف تعلم، فإن كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم. والآن وقبل أن أودعكم أدعوكم للاشتراك في القناة، لأن الحلقة القادمة ستحوي معلومات مفيدة جدا عن شراء دراجة مستعملة. حتى نلتقي مرة ثانية، دمتم بخير.